البنات، نكملوا لكم انا الحباب ديالي، لكن ما تنساوش ال like وال partage ديالكم فضلا وليس امرا. ما تنساوش ال like وال partage ديالكم الا جات على خاطركم. ها انتم كندير لكم تنصاوب هادشي مباشرة نهار الخميس مع الصباح. وهذا هاد العسل راه نقول لكم راه كيتصاوب بالليمون، ها بالليمون، بالعصير ديال الليمون باش كيتصاوب. كتصاوب عنده طرق وطرق، وكيتصاوب بالعصير ديال بالليمون، يعني بالليمون وحتى جلود الليمون كنخدم بهم. يعني ما نقول لكمش على نكهة كتجي فيه وعلى عسل كيجي يا خوتي عجيب وزين وحق الله العظيم. ايوا خوتي التشجيعات ديالكم، انا هذا بديت معكم القصة من الاول حتى الاخر. يعني وشي مرة ندير لكم حتى الطياب كيفاش كنطيب، راه كنت درت الفيديو ديالو وخسر ليا. عرفتي الدري عندي مريض وراكم عارفين عنده التوحد، ايوا كنت حاطاه وبدا تيمسح ليا ويلعب ويمسح حتى حيد ليا كلشي. وما راه كلشي كنت صورته، صورت حتى الطياب، شي الطياب راه كنت صورته. هذا اللي كاين، كنهزو كدوز شوية، كنهزو اخوتي كدوز باش كيبدا يدوز العسل هابط. شوفوا تبارك الله، شوف تقولوا خيط واحد، والله تيحلف عليه الواحد يقول لك راه حر، ولكن راه ما نقول لكمش عليه. احسن من الانسان يديرو في الدار، يصاوبو في الدار احسن من ديال الزنقة، لان ديال الزنقة ماشي صحي وماشي بحال اللي تتصاوبي بيديك. انا كنصاوب داكشي على حقه وطريقه، شافوا اختكم حادقه. باش نقول لكم باش ما بغيتو اختكم كاينه بالمعقول وبالجديه. ما تنساوش ال partage واللايكات اخوتي الحباب، واي وصفه بغيتوها قولوها لاختكم بشرى تصاوبها لكم. صافي اخوتي وخواتاتي، ما تنساوش ال partage ديالكم ونموت عليكم. ايوا اخوتي الله يحيد هاد الروينه اللي كاينه في اليوتيوب اللي كان قيل وقال وقيل وقال، وكاين لها شي حفر ليا وحفر ليا، شي غرق شي، الله يستر الله يحفظ. هادو راه عواشر، سيروا اتقوا الله. بقيتو ما تعاونوا خوتكم وبناء خوتكم وخواتاتكم، تعاونوا معاهم. ما لقيتوش سير قول لي كلمة طيبة مزيانه وسير بحالك. ها انتم اخوتي، ها العسيله ها العسيله.